يسعد أوقاتكم يا رب. اليوم عندي موعد عند دكتور الأسنان. هلأ رايحة على الموعد. كنت عاملة سني قبل يوم الوقفة، قبل العيد، ضرسي عفوا، وما عمي، وأساسا صاحب عصب وهيك، وحط لي بقلبه مواد، بس ما مشي الحال. هلأ قال لي تعالي لأرجع شوف لك إياه. بقى هلأ رايحة على الموعد. بسم الله. هاي هلأ تيسي. انطلقنا. طبعا العيادة، عيادة دكتور الأسنان بتبعد عنا نص ساعة تقريبا، نص ساعة بالضبط يعني. تخيلوا بقى هالمشوار. بدي اخذكم من طريق اول مرة بنروح له بعد ما فتحنا القناة. كتير حلو هذا الطريق، طريق الغابة. اسمه طريق الغابة بالنسبة لنا. ايوه من هون. نحن بالعادة بنروح من على اليمين، هلا لفينا جينا من على اليسار. بعدين على اليمين. هاي بتاعتنا. هون على اليمين في نهر. هون في نهر. ما شاء الله بيمشي بفيد. بس هون بيعملوا حساب للطوفان، يعني يبقوا رافعين ضفاف الأماكن اللي ضفافها قليلة، بيسووا لها ضفاف الصناعية بدعموها عشان ما يطوف على بيوت الناس، لأنه هون أغلب البيوت خشب، فيها خشب، يعني عاملين حساب لهذا الشيء. صح. ما بيتفاجئوا بشيء مثلا، لا سمح الله. لا. يعني بس رغم هيك وقت بصير في كارثة طبيعية، يعني أكيد هي كل العالم توقف عاجزة قدامها. قد ما كان الإنسان أخذ احتياطاته يوقف عاجز قدامها. مواعيد الأطباء موعد محدد، أحيانا ممكن يتأخر الموعد ولكن بشكل منظم. لما يكون في حالة إسعافية عاجلة بتروح بدون موعد، في ألم مثلا أسنان. أما لما يكون في تصحيح بين الجلسة والجلسة في موعد محدد بالساعة المحددة، بدك تعتذر بتخبر قبل ب 24 48 ساعة، وهي نهاية الضيعة تبعنا. هاي هلا بتشوفوا الأرمة. هاي الجسر هون من تحته النهر بيمر. هون نهاية ضيعتنا. جالنس حط لك خط. هلا بلشنا بالغابات. هاي هون الغابة، منطقة الغابات. هي كتير كبيرة على اليمين على اليسار. ما شاء بالعرض الله. نحن هلا بنفوت بالعرض. كتير طويلة. طريق هن بيعملوه قصاد هيك مخرب مشان العالم ما تأسرع بالسيارات. خاصة انه ذهاب واياب، يعني مشان هيك ما واسع الطريق والله، لا ياخذ الواحد راحته فيه. ومحددين السرعة 50. هاي الطرق من ايام الحرب العالمية الثانية والاولى موجودة. شايفين الغابات؟ شوفوا الشجر، شوفوا الشجر الأعلى يعني. وعلى اليمين يعني غابات على اليمين وعلى اليسار. قربنا خلص من طريق الغابة. هلا بدنا نفوت على منطقة سكنية. بعدين بنمشي بنفس هاي الغابة ولكن بشكل طولي على طرفها.
الملابس. ايه هي الثاني. هي هون الكونتينر هداك الاخضر للملابس، هدول الاثنين للازاز، الازاز الابيض والازاز الاسود. يعني شو ليش شو هي تبع الملابس؟ مثلا اولادك صغروا ثيابهم عليهم، وبعضهم جداد طبعا حصرا ما يكونوا والله مهتريين او هيك، بنضبهم وبناخذهم وبنحطهم فيها. هدول على اساس هن للصليب الاحمر بياخدها وبيوزعها على الدول المحتاجه، يعني مثل انه تبرعات سبحان الله، يعني تتبرع من حيث لا تدري. أحذية، ألعاب، ملابس، مهم تكون حالتها جيدة طبعا شرطة تكون مغسلة ونظيفة، دائما بيحذروا من هذا الموضوع، إنه المفروض تكون الملابس مغسلة ونظيفة وتطبوها بأكياس حتى محكمة الإغلاق وبتزتوها بقلب الحاوية، يعني مو شلون ما كان ويلا وكيف ما كان. هلا هاي الغابة نحن ماشيين بطرفها تقريبا، وهي على يميننا وطويلة جدا، بيجيلها شيء 7-8 كيلومتر. ما شاء الله، منظر خلاب سبحان الله. هلا درجة الحرارة اليوم 22، يعني الطقس حلو، بس اليوم يعني بتطلع غيمة وبتختفي، تطلع وبتختفي. يعني مو حرارة عالية، مو حرارة عالية لأنه الهواء ملطفة. هلا لو في سكون، لو ما في على فكرة هوا كانت حرارة عالية، لو ما في ليل 22 حرائي يعني. وين في ارمة صفرة مثل هاي لازم تخففوا لل50، انه هون دخلتوا منطقة سكنية. هاي المعابد هون صايرة وش هذا بيت على اليمين. كان النهر على يميننا صار على يسارنا، هلا هون هيك هنيك النهر صار على الجنب الثاني قطع. هون الواحد بده ينتبه، شايفين هاي الارمة، يعني انتبه انه يتساقط احجار، يتساقط شيء من فوق من على الجبل. مع الشبه. هاي النهر على يسارنا، ما رح يبين هون، هلا قدام شوي ببين. هلا اخذ على الجنب الثاني. ايه لا هو بعد بالساعة. سبحان الله، طول الطريق على مد العين والنظر خضار، شجر غابات خضار. اي والله ما شاء الله. ما في بلا مشتري. إشارة مرور. لك وين؟ نزلت من السيارة بصور لكم شوي هون الطبيعة. هون ليكوا النهر، إذا تسمعوا صوته شايفين هنيك بحرب لكم الكاميرا زوم لكم اياها. شايفين النهر ما شاء الله تبارك الرحمن. وهي الغابة اسمعوا صوت العصافير ما شاء الله، والله العظيم بترد الروح. ما جا بالي ارجع على السيارة مع انه عندي موعد. هون ما بعرف ليش مسكرين الطريق، اول مرة بفوت على هاي الغابة بصراحة، ما بعرف ليش مسكرينها، اكيد في شي يعني. وهي سيارتنا واقفة هنيك. سمعانين صوت النهر؟
ما شاء الله. هاي الطبيعة الخلابة، الطبيعة الأم. هذا هو النهر. طبعا النهر بالشتوية بيكون سريع، حاليا راكد المي. بالشتاء بتكون المياه لفوق، لونك أعلى تقريبا من نص متر وسريعة، ولكن حاليا شبه راكدة بسبب انه هلا صيف، مع انه امبارح كانت كابسة مطر كمان مشي. هو لما ينزل المطر او ثلوج بصير فيه مياه كثيرة، لانه هذا له كتير فروع، مئات الفروع من الجبال. هذا الجسر عبارة عن سكك حديدية، سكك قطار موجودة فوق. نعم. هيك ما أجمل. ما شاء الله شو ضخم. هاي الجسور، هاي النهر على يسارنا، وهلا فتنا بمنطقة كمان سكنية. هيك هذا النهر ماشي هون. هلا بدنا نمر من فوق الجسر. نازل منسوبه، يعني منسوب المي فيه نازل، مع انه صار له يومين ثلاثه عم تمطر، بس خلص بصير في عندنا كمان جسر ثاني مثل الجسر اللي شفناه ورا. هلا ببين معنا. كمان جسر سكك حديدية، هذاك قديم هذا حديث. هذا بطن اسمنت مسلح ما شاء الله. هذاك القديم كانوا يستخدموه للقطارات، وهذا صار حديث. هلا باقي لنا شهر بالضبط لحتى ان شاء الله نتيسر على سوريا. ناويين ننزل هاي الصيفية على سوريا اذا الله راد ييسر. هنيك ان شاء الله حصور فيديوهات بكل الاماكن اللي حنزورها ونشوفها، لأن ناويين نروح نعمل هيك، ناخذ الاولاد نورجيهم على بلدنا ويشوفوا الاماكن والمناطق والمدن والمحافظات الموجودة فيها. طلعوا هن كتير صغار، يعني عمرهم 4-5 سنين، بقى ما بيعرفوا شي عن سوريا غير الشام. حلو الواحد يعني لو تغرب المفروض يعرف بلده ويعرف. قبل الثورة بحياتنا ما سافرنا على حلب. قبل الثورة بحياتنا ما سافرنا على، أنا بحياتي ما رحت على تدمر إلا بعد الثورة، بعد انتصار الثورة. لا أنا رحت لها. يعني ألف مكان بسوريا. الشمال السوري بشكل عام، الشمال السوري ما رحنا له، كان يعني ما بعرف. العالم ما تتبع هذا الموضوع، ما في سيارات وما في مواصلات. صح. يعني أكثر ما هنالك نحن أهل الشام نروح على اللاذقية وطرطوس، يعني الأماكن السياحية فيها بحر وهيك بس. أما حلب، الأماكن الشمالية مثل الرقة ودير الزور والحسكة والقامشلي وهيك ما رحت إلا بحياتي يعني بصراحة. إن شاء الله ناويين هلأ بهي النزلة بس ننزل إن شاء الله نروح على كل هاي الأماكن أغلبها، يعني إذا ما قدرنا كلها أغلبها. والله العين بتورجي أكثر من الكاميرا. هلأ المنظر اللي هيك من خلف هذا السور الأحمر كان بجنن، سحبة وحدة هيك خضار مو طبيعي. شوفوا الاهتمام بالنظافة، شوفوا الاهتمام بالقيادة، قواعد السير كله ماشي. سيارة شرطة بتكون ماشي وراي، بتضلها واقفة وراي أبدا، إلا إذا في حالة يعني طارئة. سيارة إسعاف إذا ما في حالة إسعافية أو رايح يجيب إسعاف أو كذا بتلاقيه واقف مثل بقية الناس أبدا. وسخة ما بتلاقي بالطريق أبدا نهائيا. شوفوا مثلا هون الرصيف، اهتمام كبير جدا بالورود بالحدائق.
نظافة يعني عقب سيجارة نادرا ما تلاقوا يعني. نتمنى من شعبنا، نتمنى من الناس والله كل واحد ينظف بس بايده. يعني انا مثلا هون عم ناكل كيس شيبس مثلا بالسياره، ما في داعي لما يخلص ننزته لبرا، بنحطه بقلب السياره. السياره عم تروح على المغسل كل اسبوع اسبوعين بتروح على المغسل، بننزلهم بنحطهم بحاويه زباله. هذا الشيء لازم يصير عندنا بسوريا. نحن كمسلمين إماطة الأذى عن الطريق هذا من واجبات المسلم، فما بالكم إنه المسلم نفسه للأسف الشديد بعض المسلمين مشان ما نشمل بتلاقيه هو معه مثلا محلم زتة بالطريق، معه كيس شيبس فاضي بزته بالطريق، معه أنين كولا بزته بالطريق. والله العظيم طلعوا أعطوني كيس أو وسخة موجودة بالشارع. وهدول نحن يعني في بعض الناس بيسموهم انهم يعني هدول بلاد الكفر اساس يعني هيك من الاخر اولى يعني هيك بيقولوا هيك مسميينهم. ليك السير ماشي باحترام، ما بتسمع صوت زمور. انا ما استخدمت الزمور بالمانيا من 10 سنين، من 10 سنين ما استخدمت الزمور من لما طلع شهاده السواقه ابدا. خلاص لشو الزمور يعني؟ في سرعه محدده الناس ملتزمه فيها. ماشي السير تماما خلاص ماشي السير. في عندك يا اما مثلا لما يصير في مكاسره من هون هذا هو السبب الشتاو او الترافيك او العجقه للزحام. اما هون بما انه ماشي السير ماشي بالسرعات المحدده خلاص ما بتتعطلي ابدا. خلاص صح. ولو كل انسان يبدا من نفسه يقول انا هذا الكيس، هاي المحرمه، هذا عقد السيجاره ما بزته ما بلبسه على الطريق. لو كل انسان يفكر هذا التفكير ويطبق بهاي الفكره والله ما بضل ابدا. شيلك عن القوانين والانظمه وهذا، هي اكيد هي رادع يعني، بس ليش مو كل انسان هو بيردع نفسه، هو ضميره يشغله ويفعله ويردع نفسه هو بايده. هاي اني شربت انينه الكولا خلص بحطها بشنطايتي بمسكها بايدي للاقي مكان، ما لقيت بحطها بشنطايتي لارجع على البيت بكبها بالبيت بالزباله. ليش لحتى هيك؟ شو منا؟ شو الغايه؟ حتى الناس اللي بيدخنوا يا ريت لما تخلص انت صفو السيجاره تخلص سيجارتك وهو الله يعافيك عنها السيجاره حطه بمحرم، حطه بجيبتك لا تزتها، والله راح تتحاسب عليها امام الله. إماطة الأذى عن الطريق هذا من الأوامر ديننا. طبعا من صلب ديننا وإيماننا وعقيدتنا. نحن مسلمين ونحن على أساس متبعين سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما هيك علمنا سيدنا أبدا محمد عليه الصلاة والسلام. النظافة من الإيمان. شوفوا هون، شوفوا النظافة. شوفوا نحن صرنا 12 سنة 13 سنة عايشين بألمانيا لهلا بتلفت نظرنا هاي الشغله، لانه بعد التحرير صرنا نازلين عده مرات على سوريا. يعني للاسف نحن بنزعل انه بلدنا يعني عم نوسخها بايدينا. نعم. عم نوسخها للاسف الشديد. نعم. ان شاء الله العالم تتعلم، وعلموا اولادكم لانه الجيل القادم هو اللي بده ينظف بلدنا، هو اللي بده يهتم فيها، هو المفروض نحن طبعا نبدا نأسسهم. بس شوف حتى لو مو ابنك، بس تشوف طفل مثلا انت رمى شغله قول له تعا عمو، تعي حبيبتي، تعا حبيبي شيلها هاي لو سمحت، خليها بايدك، شوف حاوية زباله زتها فيها، مو تعمل حالك مو شايف، لا كلياتنا مسؤوليتنا، هي مسؤوليتنا. لا تقول ما دخلني او يصطفل او اهله وين او لا، انا شفت غلط المفروض شير لإله ونبه لإله، ما اعمل حالي ماني شايف وما دخلني، لا كلياتنا دخلنا، لانه هاي البلد لإلنا كلياتنا وتعنينا كلياتنا. يعني نحن ما نستنى والله لحتى تجينا مخالفه من الدوله. الانسان من نفسه، من تلقاء نفسه لازم يعلم نفسه، معلش يدرب نفسه. انا بعرف في ناس ما بتهتم بهذا الموضوع، بتعتبر هذا الموضوع عباره انه شو قله العقل، يعني انيد كولا شو راح تلوث الدنيا. ايه بتلوث الدنيا، نعم بتلوث الدنيا، وانت راح تتحاسب عليها امام الله. هاي لانه انت عم تزت الاذى في الطريق، انت ما عم تشيل الاذى من الطريق، انت عم تزت الاذى بالطريق. وما دخل الموضوع باوروبا، في كثير من دول العالم بلشت تعلم هذا الشيء لشعبها بشكل كبير بالعقوبات الماليه، بالامور يعني مثلا في عندنا سنغافوره، ما دوله اوروبيه ولكن ما بتلاقي فيها وسخه. في عندك شاهدت عدة فيديوهات من ماليزيا، دوله اسلاميه
بتلاقوا مهتمين بشكل كبير بالنظافة. لذلك الموضوع مو يعني ما له علاقة بأنه أوروبا وكذا، لا ما له علاقة، هذا له علاقة من التربية النفسية. أنا عم بروح على الجامع وعم بطلع من الجامع زدت المحرمة بالطريق، شو هالصلاة هي؟ شو هالصلاة يعني؟ هي إماطة الأذى. بدل ما تشوف انت اذا شفت محرم تشيلها تحطها بحاوية زباله، انا بشيل المحرم زدتها بالشارع او صفوة السيجاره او زرزور السيجاره. يا جماعه اتقوا الله ببلدكم. ما حدا بيريد انه يوسخ بيته، فكيف انتم عم توسخوا بلدنا. نعم. ايه اكيد بلدنا كلياتنا سوا، واذا ما كلنا قمنا ونظفناها واهتمينا فيها ما رح يجي الغريب يهتم فيها وينظفها. يعني انا ما شفت وسخ بالشارع بالمانيا غير خلونا نحكي على بساط احمد، يعني اكون صريح معكم، بشارع العرب ببرلين، بشارع العرب بلايبزيغ، هون هاي الشوارع بتلاقوا فيها زباله بالارض. يا جماعه اتقوا الله، للأسف. التقوى. بتروح على الشارع الثاني، الشارع بتلاقي هذا المان بتلاقيه نظيف مثل الفل. ليش؟ شو السبب؟ ليش يعني؟ شو من ثقافتنا يعني هي انه شو يعني وسم موسومين فيه ونحن وين ما بنروح مثلا؟ ليه؟ شو السبب؟ غلط والله غلط. هاي الامارات نضيف الامارات. ليش؟ خلص هن فرضوا قوانين صارمه، وبنتمنى من حكومتنا تفرض قوانين صارمه وتزرع كاميرات وشرطه، عناصر شرطه. هلا هون ما في شغله ثانيه، هون ما بتلاقي شرطه، يعني هذا الشعب هو مربى على هي الشغله. لذلك يعني المدارس مو بس فيزياء وكيمياء، عندنا مو بس فيزياء وكيمياء ورياضيات وعربي واعراب وكذا. الاخلاق يا جماعه، علموا بالمدارس الاخلاق للاطفال، مساعده الكبير، مساعده المراه، مساعده المسن، مساعده المرضى، اماطه الاذى عن الطريق. هاي لازم تتعلم بدال ماده القوميه تبع بشار الاسد، لو انه معلم ماده الاخلاق كان نعم. شعبنا غير هيك. نعم. للاسف هلا طلابنا للاسف يعني عم يطلعوا عم يزتوا وسخ. هذا الجيل الجديد اللي نحن متعشمين فيه عم يطلع زيت وسخ. لازم تتغير هاي العقلية بسوريا، وتصير سوريا إن شاء الله سنغافورة بكل معنى الكلمة، ولكن نبدأ من أنفسنا. هذا سنكم تبع مدينة كمس. قربنا نوصل على عيادة دكتور الأسنان. هلا عند هذا المفرق هون، نفرق على اليسار عند هالمبنى هذا الكبير على اليسار. هنيك هي دخلنا على موقف السيارات تبع العيادات. أهم شيء باركنج السيارات بهالبلاد طبعا بتلاقوا عيادة فيها محل، فيها باركنج، فيها مصاف سيارة. بتروح على مول عندنا بسوريا ما في مصاف سيارة مخصص للمول، اما هون الباركنج اول ما بيهتموا فيه. بسم الله. بوتيكا. نحن الطابق الرابع. المدخل. الأسانسير.
هيدي سان ارتس شوفوا لي النظافة. فتنا ما في حدا لسه هيك. أهم شي ركن الأطفال بأي عيادة بأي مكان بأي مركز بيهتموا بركن الأطفال. هاي العيادة شوفوا لي النظافة واللطافة والروايح. بتجنن. هيك عياداتنا بسوريا يا ترى. شوفوا الأرض عم تلمع لمح من النظافة. علقات الثياب. ويشلحوا جواكيتهم. هلا خلصنا من العيادة وطالعين. طبعا الدكتور دكتور سوري اللي كنا عنده حاليا، كنا بعيادته يعني. اختبار كحول عم يعملوا. هونيك عم يعملوا له اختبار كحول لواحد. شرطية ما قدرت اصورهم منيح يعني، بعز دين النهار وهربان وجاي تسوق سيارة كمان. لا مو سيارة سكوتر يمكن. ايه شو ما كان بغض النظر نفس السيارة طبعا بيخبط حدا طبعا. احنا بطريق الرجعة على البيت، بدنا نمر على السوبر ماركت نشتري شوية اغراض بعدين نكمل على البيت. هون في شي اسمه ارجع البلاستيك، اناني البلاستيك، كل شي عليه اشارة ارجع ونجي منرجعه هون. هون فايتين لهون معنا كم قنينة بدنا نرجعهم. هلا مثل هاي الأناني هيك بصير بتركيا ب1/7. هلا هاي بأوروبا في عليها إشارة ترجيع هي. هاي رح تصير نفسها بتركيا من 1/7/2026. شوفوا عندهم أناني كولا، شوفوا عندهم أناني بلاستيك عليها رسمي. هاخد لون هلا خلصنا تسوق وراح زوجي على الصيدلية يجيب لي دواء، لأنه كنت مثل ما بتعرفوا بعيادة الدكتور الأسنان وقال لي جيب إيبوفلام آخذ منه كرمال الوجع. يعني هلا حاليا بده يصير عندي وجع هو بدأ يعني. هاي الساحة هون مصف سيارات، لأنه في بنك شباركاسي. هذا كان مشوارنا اليوم، اتمنى ينال اعجابكم. هاي من احد يومياتنا. ابقوا بخير وبصحة وبعافية جميعا. لا تنسوني من دعواتكم، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. وتابعوني لأنه إن شاء الله بس ننزل على سوريا حصور لكم طول فترة الطريق والأحداث اللي بنعيشها بسوريا إن شاء الله.
ابقوا بخير وبصحة وبعافية جميعا، بأمان الله. هذا المشهد يعني تقريبا أنا يوميا